صباح الخير. اول يوم افتحها الصبح، لا فاتحها الصبح ولا صعد لها. امانة الله ورسوله جاي اخفف بيها اليوم، طافي الكهرباء وقعد. هاي اول يوم اطيرها الصبح. الله على محمد وآل محمد. الله حتى ما له خلق اقعد. جاهزة الطيور صار لها بال 11 يوم، 10 ايام، من التاسع جاهزة. بس ما اصعد لها، ما له خلق. امانة الله ورسوله. بدنا 70 ننزل جوا. انا طلعت نقيت خاف شوف نخاف هاي الطيور ما بيها نفس. هاي شوفها صار شركتي امبارحة. هذا التخراج الثاني. أمانة الله ورسوله. هاي الداية. وذا كل المزاويج. بس بعدنا ما طابق. هاي صلى الله على محمد وآل محمد. هذا أول يوم مطيار الصبح بشهر التاسع. هذا شاي الطير حاصلين هو هذا كان حاط عليه ما شقفته. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهذا بس 50 يوم قاعد، أكثر من 50 يوم. حتى ربع ساعة ماكو خطية تعبانة. هذا التخراج الثاني بعد لك 10 أيام أكثر. دق بيها يلا.